هذا اللي بيرقص هيك لما يحب يتجوز، والله بيقعد يرقص لمرته هيك، بيقعد يرقص لها. هذا الحبارة هون، هذا الحبارة هذا من أكبر الطيور الموجودة هون. كثير طبعا. طب ما بيطلع برا؟